إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم لقد كان لكم في رسول الله يسوع حسنا الحمد لله إلا بورم لكن மதினாவை வச்சு நடக்குது அஜில வச்சு நடக்கலை